السلام عليكم اخوان، مرحبا بكم معنا في هذا ال mini vlog. كيف ما كتشوفوا معنا، نتمنى تكونوا كتسمعوني مزيان. المهم الاخوان، حاولوا محمد تحيد يدك على الميكرو هكاك. نتمنى تكونوا كتسمعوني مزيان. كيف ما كتشوفوا، هذا هو الطويرات اللي عندنا هنايا. هذا القفص مازال عندي خاوي، هذا القفص مازال عندي خاوي. هنا عندي انثى مازال نجيب لها واحد الذكر وان شاء الله هذا غنعمرو. هنا عندي كوبله، هنا كوبله، هنا كوبله. يوليو عندنا واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، سبعة الكوبلات. وعندي واحد القفص لتحت كبير بحال هذا، عاوتاني نقسمو على جوج، راه هو لتحت، باش يوليو عندنا ان شاء الله يوليو عندنا تسعة الكوبلات ديال ال perroches فقط. غنكثرو من ال perroches، نديرو انتاج كبير ديال ال perroches الاخوان. يولي عندنا هاد البلاصة عامرة ان شاء الله، وهاد البلاصة غنديرو فيها الحمام ان شاء الله كيف ما كان عندنا الحمام من قبل. وكنتمناو الخير الاخوة لينا والجميع. اللي شاف هاد الفيديو اخوان يدير لنا j'aime، يدير لنا partage مع الاخوان، والسلام عليكم.